شفت في يدي كمية شعر ما طبيعية. مرحبا كوتش. مرحبتين. يا اهلا وسهلا. أهلا فيك. كوتش، عرفنا عن حالك بالطريقة التي تحب. أنا الكوتش محمود من سلطنة عمان. أحب أعرف عن نفسي بأني شخص دائما أطمح أني أوصل إلى أقصى درجة من الكمال اللي أقدر أوصل عليها. سواء كان هذا عن طريق التمرين عشان أحسن جسمي، عشان أحسن صحتي، سواء كان هذا عن طريق مثلا إني أحسن مظهري بشكل عام، سواء كان عن تعليم نفسي وتطوير نفسي سواء في البزنس أو في خلينا نقول السكيلز، المهارات اللي عندي وإلى آخره. هذا باختصار مين هو محمود. شخص مختلف تماما. كان بصراحة يعني الهايلايت إني كنت شخص سمين جدا، وكانت عندي مشكلة في الثقة بالنفس. اوكي، فكنت دائما ابتعد عن معظم الاشياء، يعني كنت ابتعد عن تصوير في الجامعه، كنت always isolated، حتى مع الشباب ما احتك كثير، احاول دائما اكون وحدي. يعني كنت عايش حياه العزله، حياه ثلاث كلمات بيعبروا عنك بالعشرينات. للاسف قله الثقه بالنفس، ذكي من وانا صغير، ما اعرف ايش انتظرني في الحياه، ما كان عندي تخطيط. يعني اتذكر كنت في الثانويه العامه، هذيك الايام ما كان في الواتساب وما كان في يعني، فكان اتواصل مع اصدقائي يشرح لي بالتليفون مثلا مساله رياضيات معينه ولا حاجه. فاتذكر كنت ماسك التليفون، وكان هذيك الايام عندي شعر طويل يعني، وكنت قاسمه الى نصين، فكنت اتكلم في التليفون وحاط التليفون كذا، وكنت اسوي كذا بشعري يعني والعب فيه وكذا. لما خلصت المكالمه شفت في يدي كميه شعر ما طبيعيه، وهنا بدا فيني نوع من الخوف او نوع من خلينا نقول اي ريلايز في مشكله، ليش الشعر كله يطيح بهذه الكميه يعني. فهذه كانت اول مره. انا مريت في مراحل كثيره، يعني اول ما بدا يتساقط الشعر خلال تقريبا سنتين خلاص، يعني كان يعني تعرفي هذاك الصلع اللي خلاص يعني يبين انه هذا الشخص اصلع يعني ما عنده شعر. وبعدين بديت استخدم سبرايز معينه معروفه باسم المينوكسيديل، وطلع شعري مرة ثانية، وأول ما وقفتها رجع مرة ثانية طاح كل شيء. فمريت في مراحل كثيرة، بس المرحلة من يوم اكتشفت المشكلة إلى يوم جيت أزرع الشعر نحن نتكلم عن تقريبا 18 سنة. يعني طبعا أنا كبرت خلينا نقول الماتشوريتي ليفل اللي عندي زاد، وفي النهاية الحين ما أحكم على الشخص من الشكل. ولما أشوف مثلا محمود بأيام الصلع هو نفسه خلينا نقول جوهريا محمود الحين، بس الحين لما اشوف الصور اقول اوكي في فرق كبير في الشكل، وسبحان الله الفرق الكبير في الشكل سواء يعجبنا او لا يلعب دور في ثقتك بنفسك في حياتك اليوميه. انا اعتقد نحن الرجال ننقسم الى نوعين بشكل عام. في جزء كبير الحين اللي انا اشوفه مهتم بمظهره، ولقيت بعض الناس يعني حتى بعد العمليه الزراعه الاولى كانوا يقولوا لي يعني مثلا محمود انت رجال ليش تزرع شعر والى اخره، ما محتاج، هذه عمليات بنات وكذا. أنا كنت في نفس هذا المايند سيت، لكن بعدين جلست أصارح نفسي واكتشفت إنه لا محمود أنت ليش تلبس لبس حلو؟ ليش تشتري نعال حلو؟ طيب إذا أنت مظهرك ما مهم روح البس أي شيء، روح سوي، لا تختار ساعة معينة، لا روح البس أي شيء، لكن أنت تختار لأنه حلو معناته تهتم. فليش عايش في نوع من النكران وتقول الشعر ما مهم عادي؟ صارحت نفسي وقلت لا انت بالنسبه لك الشعر يعني حاجه، ولا تسوي نفسك انه ما هام منك وان انت كذا. وهذا خلينا نقول هذه كانت اللحظه لما يعني فيست خلينا نقول الحاجه كنت اتهرب منها، هي كانت اللحظه اللي خلتني اخذ القرار انه اوكي لازم اسوي شيء. شو رايك مقوله الرجال ما بعيبوا الا جيبوا؟ والله بيزعلوا مني بعض البنات، بس في بعض البنات للاسف كذا يمكن تفكيرهم، بس لا الحقيقه الرجال يعني واجد اشياء فيه، والفلوس فقط جزء منها. يعني اكيد في نهايه اليوم كل واحد يعني في عده اشياء تشكله، ما فقط مظهر او فلوس او حاجه مثل هذه. يعني انه العمليه ما تنجح، يعني لانه شفت كثير من الناس اللي عملوا زراعه شعر في اماكن اخرى، يعني لما تشوفهم تقول هذا واحد تقريبا صار له سنتين بادي يصلع وخلاص واصل اخر مراحل الصلع، بس هو لا يقول انا زارع شعر، وقبل كنت كامل اصلع الحين زارع شعر. زرعت شعر بس الشكل بعده ما هو الشكل المرضي، وكانه لا بعد الشخص مصلع يعني. وكنت سامع عن عده خلينا نقول القصص اللي كانت انها مش ناجحه، فكان مخوفني بتنجح العمليه؟ هل انا في المكان الصح؟ لانه في واجد اماكن تزرع الشعر، فكان هذا بصراحه اللي مخوفني. ما كانت مؤلمة أبداً صراحة، العملية نفسها ما كانت مؤلمة. يمكن بعد العملية
حتى هو ما ألم بس تحس انك ما طبيعي، تحس اذا في حد راح يسوق سيارات رياضيه ولبس هلمت اللي هو الخوذه، يعرف الاحساس الخوذه على الراس هو نفس الاحساس تقريبا اللي حسيته بعد العمليه لمده من الزمن، اسبوع اسبوعين، وهذا شويه اثر على نومي، شويه بعض الاحيان صداع، لكن الالم في العمليه بصراحه ما حسيت ابدا. قبل الناس نفسي انا لما انا اشوف في المرايه اكون مرتاح، يعني اتذكر حتى كنت اكلم امي كانت تقول لي زين انت في ايش مادتك الصلعه؟ قلت لها انا حتى لما وحدي، يعني حتى لما وحدي وما حد معاي ما يعجبني، احب البس كاب، احب اخبي، يعني سبحان الله I don't know what it is، يعني حتى مع انه ما في حد بس حولي، بس ما كنت مرتاح. فلما زرعت الشعر الحين لا بالعكس، لما اشوف المرايه اكون مرتاح. نعم انه بعد عندي جزء ان شاء الله اليوم راح ازرعه، بس لا لما اشوف نفسي في المرايه مرتاح وهذا الشيء حتى دفعني انا كشخص اكشخ اكثر في ملابسي، وصرت اصور اكثر، والناس صارت تشوفني تقول محمود متغير كثير، صار ذويق، وهذه الاشياء كلها ما كنت بسويها بصراحه لو ما عندي شعر. كنت ايش البوينت اكشخ في الملابس ومن هناك اصلع؟ كان عندي هذا الاحساس. انا دائما راضي، اوكي، يعني الحين انا اكلمك انا راضي، صح انه انا عندي صلع بس انا راضي. انا بعدني ما اكثر شخص معضل في العالم، ما اكثر شخص ما عنده دهون في العالم، بس راضي. تعلمت انه انا ارضى باللي انا اقدر عليه، بس ما اقنع فيه واجلس خلاص، لا، اوكي انت ارضى باللي انت فيه واستمتع في رحلتك، في انك انت دائما تحاول توصل للنكست ستيب. يعني اما موضوع انك تقنع خلاص انا وصلت انا بجلس خلاص، هذا ما حل الرجال حل البنات، يعني طلع نفسك اعذار، انا هذا اللي ما استحمله ابدا. فدائما راضي عن نفسي الحمد لله. ونعم كنت في السابق في مرحله ما راضي عن نفسي وما عندي ثقه بنفسي، بس هذه المرحله انتهت من زمان، وفصلت علاقتي مع شكلي مع مظهري، بس خلينا نقول اللي هو الرغبه في انك دائما توصل لحاجه اللي هي افضل شيء ممكن توصل له موجوده. فانا راضي عن نفسي ودائما اطمح للافضل والافضل. لا تاجلها، لا تاجلها. ليش جالس اجلها؟ بفكر. ايش تفكر؟ ايش تشوف؟ يعني ليش جالس هل في سبب يمنعك تاجلها؟ ما في، بس هو مجرد انه تسويف. يوم من الايام بروح، يوم من الايام بيروح، وبيمضي العمر وبيمضي الوقت، وبتشوف نفسك بعدك انت ما سويت شيء. فالنصيحه اللي كنت اتمنى الشخص كان يعطيني اياها، محمود لا تاجل، روح، ترى الموضوع سهل. الموضوع مش يعني بياخذ يمكن اسبوعين من حياتك اللي شويه ما بتكون فيها نورمال، اوكي، وبعدين خلاص يعني يرجع الشعر وكل شيء تكون تمام وانت تكون راضي عن نفسك. فسويها قبل، هي النصيحه اللي كنت اتمنى حد قال لي عنها، يعني يعطيكم العافيه.